وصل أيهم البيت، وأول ما وصل سحب ليليان من العربية ودخل بيها أوضتها وزقها. كانت ليليان هتقع على الأرض من القسوة وكانت بتعيط، بس هو مسكها من إيديها بقوة وقال لها بغضب: انت مش قلتيلي ليه على اللي حصل لما سألت؟ ليليان كانت بتعيط وخايفة وما ردتش. أيهم ضغط على إيديها بقوة أكبر وقال لها: رد عليا، لما أكلمك ترد عليا، علشان العلامات الجميلة اللي لسه في إيديك وفي وشك ما عملهاش من تاني، هما خلاص قربوا يمشوا. ردت ليليان بكل خوف وهي بتعيط وقالت: والله ما افتكرت الموضوع ده. نعم يا أختي، ما افتكرتيش الراجل اللي اعترف لك بحبه وسط الكلية كلها؟ انت مفكراني أهبل ولا ايه؟ والله ما افتكرت، والله ده اللي حصل. أيهم ساب إيديها وزقها فقعدت على السرير، وهو راح قعد جنبها وقال لها وكأنه أفعى سما: انت عارفة ان انت كدبت عليا، وانا ما بسهلش في الكذب لاني بكرهه. والله والله ما كدبت عليك. انا هوريكي ازاي تكدبي عليا كويس المرة الجاية. حاجة واحدة بس اللي هتشفع لك. ليليان بدموع وأمل قالت له: ايه هي؟ تقولي لي كل حاجة حصلت في اليوم ده وكل حاجة عنك، علشان لو عرفت من حد تاني حاجة قسما بالله ليليان اللي هوريك اللي عمرك ما شفتيه. حاضر حاضر، اتفضلي قولي، ويا ريت تبطلي دموع شوية علشان أفهم اللي هتقوليه. مسحت ليليان دموعها بطرف إيديها كالأطفال وقالت: حاضر، محمد كان زميلي في الجامعة، بس برضه ما كانش ليا بيه أي علاقة، بس هو كان بيجي عايز المحاضرة دي، مش فاهم دي اشرحها لي، وأنا ما كنتش بحب إن أنا ما ساعدش حد، كنت بساعد اللي عاوز حاجة. وعرفت بعدها إنه هيسافر أمريكا يكمل دراسته هناك. فرحت جدا وقلت أخيرا هيحل عني، بدل ما هو لازقلي طول النهار في الجامعة. وفي اليوم ده كان آخر يوم لي في مصر، كنت قاعدة في الكافيتيريا بتاعة الكلية، ومرة واحدة لقيته جاي ومع أصحابه، وفجأة لقيت الكلية كلها في الكافيه وأنا ما كنتش عارفة حاجة والله. وبعد كده انفجرت في الدموع مرة تانية. أيهم قال لها ساعتها ببرود: بطلي عيط وكملي. مسحت ليليان دموعها بخوف وقالت: حاضر. ولقيته مرة واحدة قاعد على ركبته، وجيت أقوم لقيت صحابه سدوا الطريق. بصيت له تاني لقيته ركع تاني وقال لي: بحبك، ومد ايده بالخاتم وقال لي: توافقي تتخطبي لي؟ انا اتوترت جدا من الموقف وما جاش في بالي غير ان انا قلت له لما نتخرج يبقى يحلها ربنا وبس، ومشيت. وهو خدها على اني موافقة وان دي موافقة مني ومشي. ومن ساعتها مش شفته من الوقت ده. والله ما بكدب يا آية، والله ما بكدب، والباقي انا قلتهولك واحنا في الكافيه. وانهارت في البكاية ورق قلبه لما شافها منهارة كده، وخدها في حضنه وعرف إن هي ما بتكدبش، لأن لما سألها عن سمر بطريقة غير مباشرة كان واضح عليها إن هي بتكدب. أما دلوقتي بالتأكيد هي مش بتكدب. قعد يطبطب عليها ودقايق وحس إن جسمها تقيل. بص عليها بخوف وقلق، لقاها فادت الوعي. بص عليها وحضها في حضنه وقعد يقول لها بكل خوف: ليليان، مالك؟ رد عليا. ليليان ما كانتش بترد ولا حياة لمن تنادي، وهنا هو خاف أكتر وقال لها بكل خوف وقلق: رد عليا ليليان، مالك؟ ليليان ما ردتش. خاف عليها أيهم جدا وشالها بسرعة علشان يوديها المستشفى. وبعد حوالي ربع ساعة كان أيهم وصل أقرب مستشفى، وكانت المستشفى مقلوبة بوصول أيهم، لأن الكل عارف أيهم مين وعارف نفوذه. وأيهم كان رافض جدا إن أي دكتور يكشف على ليليان من شدة غيرته عليها. في الآخر إجا الدكتورة زي ما أيهم عاوز، وكانت مع ليليان جوه في الأوضة، وأيهم كان واقف بره وخايف جدا عليها، كان متوتر حاسس إنه بيموت بالبطيء. وفي الأوضة الطبيبة دخلت لليان وأدت ليها جلسات تنفس لحد ما فتحت عينيها. وهنا الطبيبة قالت بتنهيدة: الحمد لله على سلامتك.
ردت عليها ليليان بألم وقالت: أنا فين؟ أنت في المستشفى، بقيتي كويسة؟ آه الحمد لله. أنتوا قلتوا لحد إن أنا مريضة رب؟ كانت ليليان بتتكلم وكأنها افتكرت حاجة مهمة، أما الدكتورة ردت عليها باستغراب وقالت: لأ، أنا أصلا لسه ما خرجتش من عندك من ساعة ما جيتي، بس أنت قصدك على جوزك؟ ليليان بخوف: آه. استغربت الدكتورة واتعجبت وقالت لها: لأ، ما قلتش ليه حاجة، بس هو ما يعرفش؟ لأ، ويا ريت مش تقولي له أي حاجة. حاضر، زي ما تحبي. وخرجت الدكتور، وأول ما خرجت دخل أيهم يجري عليها، وهو باين عليه الخوف والقلق، وقرب منها وقال لها بكل قلق: للياه، انت كويسة؟ للياه والدموع في عينيها قالت له: والله ما كدبت يا ايه، والله. قعد ايه جنب للياه وخدها في حضنه وقال لها بكل حنية: خلاص يا للياه، موضوع وعد. يعني انت مصدقني؟ اه مصدقك يا ستي، خلاص بقى، بلاش قلق، موضوع وعدى زي ما انا قلتلك. طب انا هخرج امتى؟ كانت ليليان بتتكلم برقة. رد عليها ايهم بحب وقال لها: دلوقتي لو عايزة، انت بقيتي كويسة خلاص. طب يلا، علشان ما بحبش قعدة المستشفيات. كانت ليليان بتتكلم بسعادة كبيرة. رد عليها ايهم بضحك وقال لها: يلا. وبعد شوية كانوا روحوا ليليان وايهم البيت، وايهم شال ليليان لحد اوضتها، رغم ان ليليان كانت رافضة. كانت محرجة جدا ورافضة ان هي تتعامل معاملة المرضى، بس ايهم مرضاش ولا سمع كلامها، وما نزلهاش غير وهي على السرير، وكمان طلع لها هدوم وقال لها بكل هدوء: ليليان، ادخلي خدي شاور على ما انا اجي. ردت عليه ليليان بكل خوف وقالت: انت رايح فين؟ في ايه يا ستي؟ في ايه؟ انا نازل اجيب اكل من المطبخ وطالع. كان ايهم بيتكلم بضحك على خوفها، اما هي اتكلمت بارتياح شديد جدا وقالت له: بس المطبخ ما فيهوش اكل معمول، استنى، انا هنزل اعمل. لا، ادخلي انت خدي شاور، وانا هنزل اعمل اي اكل واجي، يلا. حاضر. وبعد حوالي ساعة ونص كان جاهز ايهم الاكل، وطلع لليليان ولقاها خلصت وقاعدة مستنياه زي الأطفال. كان منظرها جميل جدا. حط الأكل وبصلها، لقى لون عينيها غريب، عامل زي الغابة. بصلها بهيام وقال لها: انت لون عينيكي ايه؟ اتوترت ليليان جدا وقالت له بتوتر: بني. لا، لونها أخضر زي الغابة. كان أيهم بيتكلم بتوهان وهيام فيها وحب، أما هي اتكلمت بتعجب وقالت: هو ظهر تاني؟ أيهم استغرب واستعاد وعيه وقال لها: يعني ايه؟ أصل اللون الأخضر ده ما بيظهرش غير لما حد بيتكلم عن بابا أو أشوف صورته، لأني بحبه أوي أوي أوي. كانت ليليان بتتكلم بتوتر. أيهم رد عليها بخبث وقال لها: يعني أنا كمان بتحبيني زي يا عمي؟ خجلت ليليان واتوترت وما ردتش. فهنا ضحك عليها أيهم وقال لها: خلاص يا ستي، ما تتحمريش كده، كلي يلا بقى. حاضر. وقرب أيهم السرية منها وبدأت ليليان تاكل، بس أول لقمة كلتها حست إن في نار في بقها، لقيت أيهم كأنه حط نص برطمان الشطة تقريبا، بس هي مرضيش تكسفه وكانت بتاكل، وهو كان بيبصلها. كانت بتاكل في الطعام علشان ما تزعلهوش، بس خلاص آثار الشطة بقت واضحة جدا على شفايفها وعلى وشها. وشها أحمر وبدأت تعرق. وهنا أيهم اتكلم بقلق وقال لها: ليليان، مالك؟ في ايه؟ لا، مفيش. كانت ليليان بتتكلم بتعب، اما ايهم اتكلم بقلق وقال: مفيش ازاي؟ انت شايفه وشك عامل كده ليه؟ في ايه؟ في حاجه في الاكل وحشه؟ وهنا ليليان ما عادتش قادره وقالت له بصراخ: بسرعه بسرعه، هاتلي لبن من تحت. في ايه؟
لبني اللي انت عاوزاه ده. كان ايهم بيتكلم بتعجب، اما ليليان ما قدرتش تتحمل ونزلت تجري على تحت، وايهم نزل جري وراها. ولحد هنا يا احلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتي. تفتكروا معايا يا ترى ايه اللي هيحصل؟ ويا ترى ايهم فعلا خلاص حب ليليان وهيعترف لها، ولا في حاجة هتحصل هتغير الأحداث دي كلها؟ طب تفتكروا معايا ليليان هتعترف لأيهم بحبها ولا لأ؟ طب ليه ليليان عاوزة تخبي على أيهم موضوع مرضها؟ مستنية رأيكم في التعليقات، وأتمنى إن الحلقة تكون عجبتكم. وإذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس.